مش معنى ان ده كده اتنى كده فان ده كده يبقى حلو، وده ما ينفعش يتنى فده وحش. مش معنى كده ان ده كده مش حلو. بصوا، مع احترامي للناس الافاضل طبعا، العملاء على دماغنا من فوق، كل الناس اللي بتخش لنا المكان فوق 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 راسنا، تمام؟ بس دي ملحوظه والله، عشان ساعات هم بيطلعوا بيلاقوني بعمل ايه. بصوا، بيلاقوني بعمل ساعات كده كده، تمام؟ كده، خلاص كده. فمش معنى ان هو اتنى معانا اذا فهو كده كويس وحلو واجري اشتريه عشان ده حاجه جميله. لا، ممكن حاجه تتنى معانا وهي اصلا مش حلوه خالص ومش طبيه خالص ووحشه جدا، وممكن يتنى ويفرقع من تحت على فكره، عشان انا عارف ان انت بتتني، بتبقى بتتني كل الغرض او كل الهدف ان هو ايه، هيفرقع من تحت. وما ينفعش، مع احترامي طبعا للناس الافاضل والله، بس معاليك مش هينفع تيجي تمسك كوتشيايه زي دي ميرور اير ماكس 270 هيليوم، تمام كده، تمام كده، وتقوم جاي داخل تانيها كده باختامها الجميله الظريفه دي. ما ينفعش. هو معنى ان هو ما اتناش معاك فان هو كده حاجه وحشه مثلا، او حاجه بايظه، او حاجه هتتقطم منك يا باشا. ما فيش الكلام ده. ده كوتشي ميرور، دي حاجه محترمه جدا، كل تفاصيل فيها صغيره وكبيره بحساب وبمعيار، معموله بمعايير يعني دقيقه جدا، لدرجه ان هم عاملين حسابهم في الماشيه نفسها، لان هم الميرور ده يعتبر تحت الاوريجينال بما فيش، يكاد يكون لو لخبطناه مش هنعرف نطلعه، تمام؟ لان هم بيعملوا كل التفاصيل صغيره وكبيره، حتى الخياطه اللي في الجنب دي كل حاجه، تمام؟ فمش معنى ان الكوتشي ما يتناش معايا ان هو كده حاجه وحشه وابعد عنها، لا. ممكن تلاقي حاجه تتنى معاك، تمام، تتنى معاك ووحشه وهتتقطم منك وهتبوظ من هنا وهتتبهدل والنعل هيفرول وحاجه وحشه جدا. بس احنا ليه بنتني ده؟ بنتني ده عشان ده اصلا سكتشر، فهو معروف يعني، فهو غني عن التعريف، فهو بطبيعته معروف ان هو حاجه طريه جدا وحاجه حلوه جدا. فهمنا؟ دي حاجه، تمام؟ ميرور اهو، تمام، ميرور، خلاص، حته مايك، زوم، فلاي، حاجه محترمه جدا، تمام؟ دي ممكن اتنيها عادي، دي ممكن اتنيها، ممكن اعملها كده مثلا، لان هي اصلا معموله بمعايير معينه ان احنا ممكن نضغط عليها كده. ممكن سهله جدا ان انا اعمل كده، ماشي؟ يعني سهله ان انا اشيل دي كده واعمل كده، تمام؟ بس ما يعني الحاجه دي لازم تتعامل كده بحساسه، لازم ابقى فاهم انا بعمل ايه يعني هو الموضوع مش موضوع ان انا ايه، اجري على الحاجه اشيلها من العرض واقعد الوي فيها واعمل فيها، لا، بالراحه مهلا. احنا عارفين ايه اللي بيتنى وايه اللي ما بيتناش، ايه اللي هو الفليكسيبل، ايه الحاجه اللي ممكن تاخد وتدي معايا، ايه الحاجه الصلبه بس نضيفه، وايه الصلب الوحش، وايه الطري اللي مريح، وايه الطري اللي ما يتلبس. فهمتوا يا جماعه؟ الله المستعان. السلام عليكم.